شباب، مو قلت لكم انا بعد كله diet وهاي، بعد راح ذاك الوقت. شوي واحد لازم يضعف، يقلل من وزنه، كله حامض وخل تفاح وهاي السوالف بعد ابد مستحيل. شوفوا، كله حامض واحماض امينيه وهاي السوالف بعد ماكو. حج الصحة اهم شي. هاي عشان اليوم خلي عليه شوية بعد دبس رمان شي، وهاي كلش كافي. خل تفاح وترتيبات. تعالوا، بعد كله diet يابا. شوية نحطه هنا، مو هواي، شوية نخلي شوية. شنو هذا هنا؟ خلينا نجيب. لا يابا، اهم شي الصحة. الانسان اذا ما عنده صحة شو يسوي بالعافية؟ شنو هذا؟ نجيبه شوية بانيات. يا هل عايش على رموشي، حلم كل لحظة يتجسم، سحر شوقك يا ابو الاكبر يسايرني بخلايا الدم. بسم الله، شوية بانيات، واللقمة حاول تصغرها، لا تكبرها، لا تدوس على المعدة، بعدك شباب انت. شوية شوية، ها، شوية من هاي. طبعا التمن البرغل شوية حاولوا تبتعدون عنه. هسه انا خاله شوية مسافة بعيدة عني. ليش؟ لان انا مبتعد عن الكربوهيدرات شباب، مبتعد. لا تنسون الحامض. diet اخوان، diet جدا قاسي، جدا قاسي. خاشوقة، چطل، هاي الشغلات عيب، عيب اخوي، عيب، استحي على نفسك. الله طاك الجنات، تغسلها واكل. بعدين البركة بالاكل باليد. طبعا كبدة ويا البرغل، لا والله طيبة. ها، نسينا احنا diet. خليها هنا شوية هيك، بالعافية. لا ترى ولا اني مو ربع هالقد ويا البانية، ما ادري ليش. طبعا هذا اول يوم لي بال diet، ان شاء الله يساعدكم. والله يعني مؤلم ال diet اخويا، بالقرآن. شلون راح ادبرها ما ادري، والله ما ادري. ادعولي، ادعولي شباب.